السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وصحه جيده. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد وغادي نحضر معكم ان شاء الله الكلاص بواحد الشكل اللي مختلف، ماشي كيف ما الفين كنديروه، ماشي بحال المعتاد وبمذاقات يعني طفوليه غادي تفكركم في ايام الطفوله. لما ديك الساعه كنا كنخرجوا من المدرسه مع 12 وكنمشيو نشري من عند مول بولو. البنات يعني المذاق ديالو زوين. المهم ما تنساوش لاكتو اول ما غادي تشوفوا القناه ديالي ضغطوا على الزر ديال الاشتراك وفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. الا عجبكم الفيديو خليو لي شي لايك وشي كومونتير زوين حتى هو، علاش لا. وعلى بركه الله ندوزو لطريقه التحضير. وغادي نحتاجو ليه كمكونات الخيار، الخوخ، كيوي، الليمون، المونغ وشي وريقات ديال النعناع. والفواكه راه اختياريين اكيد، الفاكهه اللي كتعجبكم ديروها والفاكهه اللي متوفره عندكم ديروها. انا دابا غادي نمشي باش نقطعهم دي مورسو صغار ونرجع معاكم. وها هما الفواكه ديالي من بعد ما قطعتهم كيجوني يعني على هذا الشكل، قطعتهم هكا شويه، ما كبار ما صغار. المهم يعني عندكم تختاروا كيف ما بغيتو نتوما تقطعوهم. صافي. ودرت كذلك عصير ديال الليمون. ودابا غادي نجيب المول ديال الكلاص فين غادي يعني نخدم هادشي، فين غادي نستفو. صافي. وكيف ما قلت لكم راه الفواكه اختياريه، تقدروا ديروهم بالتفاح، بالبنان، ديروهم بالدلاح، يعني دابا الان الدلاح متوفر موجود المهم اي فاكهه بغيتو، اي فاكهه طاحت لكم على بالكم متوفره عندكم يعني ديروا بها، وراه كيجي يعني المذاق ديالو هائل ومختلف، ماشي كيف ما فين كنديروا نهائيا. وصافي غادي نبقى يعني هكا كنستفهم. وبالنسبه لبنات النعناع يعني غادي تشوفوني درتو انا، قطعتو يعني هكا طريفات صغار. تقدروا نتوما الا بغيتو تحطوا هكا كوريق يعني غادي يجي احسن من انكم هكا تكسروه. صراحه وريقه غادي يجيني النظر ديالها زوين. ايوا صافي. وغادي نستمر على هاد الطريقه. بالنسبه لهاد جوج البنات اللي بقاو ليا، فانا قلت يعني نبدل شويه وصوبت هكا البيغي ديال لي فخوي. وغادي نجي هكا غادي نبقى يعني كنستفهم غير باش يجوني في الشكل يعني مختلفين وفي الشوفه مختلفه. صافي. غادي نحط هكا الخوخ وغادي نحط يعني المونغ وغادي ندير هكا الكيوي الوسط غير باش يجيني كيف ما قلت لكم يعني يعني نشوفها مبدله. صافي. الخروبه كذلك غندير لها نفس الشيء. صافي. وكيف ما قلت لكم البنات راه تقدروا ديروه بالفاكهه اللي بغيتو، بالفاكهه اللي كتعجبكم واللي متوفره عندكم، كيف ما يعني اللي كيعجبوا المذاق ديال السيترون تقدروا ديروه بالسيترون حتى هو راه كيجي غزاله البنات، رائع جدا. المهم انا غادي نعطيكم يعني الطريقه كيفاش نتوما تخدموه، وديك الساعه نتوما بساكرو اللي كتعجبو شي حاجه يديرها. صافي. دابا غادي يعني نكمل على هاد الطريقه نستفهم، من بعد غادي ندخلهم المجمد باش يرتاحوا ليا ويقبضوا ليا شويه في راسهم، بين ما ندوز باش نحضر معكم الخليط اللي بغيت نديرو عليهم من الفوق. غادي نجيو نوجد معكم الكريمه اللي بغينا نديرو فيها من الفوق. يعني غادي ندير مايزينا، معلقه صغيره ديال المايزينا، معلقه ديال سنيده، وغادي ندير واحد الخنيشه ديال الفاني باش هكا يعني يعطينا المذاق ديال الفاني فيها. صافي. وغادي نخلط يعني المكونات ديالي مزيان نحسبهم نسجموا ليا مع بعضياتهم مع كاس الماء. صافي. وغادي نديرهم يعني على نار مهيله وغادي نبقى نحرك فيها هكا يعني حتى تطلع ليا يعني مايزينا ديالي. نحسب الخلط ديالي شويه بقى كيعقد، ولكن ما نخليوهاش حتى تعقد بزاف، نخليوها شي شويه سائله. وغادي نرجع معكم باش نوريكم. وها هي الكريمه ديالنا من بعد ما طلعتها يعني كتجيني على هذا الشكل كيف ما قلت لكم، خليوها سائله شويه ما ديروهاش عاقده بزاف. صافي. دابا غادي نفرغها في هذا الاناء وغادي نخليها تبرد ليا مزيان على خاطرها. عاد من بعد غادي ندخلها الثلاجه وتزيد تكمل ليا البروديه. وفي هذا الاثناء البنات غادي نجي باش نصوب الكريمه ديال الليمون، يعني غادي نصوبها بنفس الطريقه، غير هو ما غاديش ندير فيها الفاني بطبيعه الحال. وصافي. وغادي نعاود نرجع معكم باش نوريكم داكشي الاخر اللي بغيت نعاود ندير. وهنايا البنات يعني غادي ناخذ النعناع وغادي نحيد ليه العواد، غادي نخلي غير الوريقات كيف ما غادي تشوفوا معايا في الفيديو. الصفار البنات وغادي نطحنوا هو والخيار مع شويه ديال الماء وسنيده.
صافي. ودابا ملي طحنتو غادي ناخذ واحد الصفايه وغادي نصفيه، نخلي يعني غير المسائل بوحدو، داكشي اللي كيكون شويه خاطر نحيدوه. وبالنسبه يعني لهذا البنات الاناء الاخر، راه خديت منه شويه ديال داك المندي صوبنا تاع النعناع والخيار، وضفت عليه عصير ليمون اللي شاط ليا. هما العناصر ديالي من بعد ما بردوا ليا مزيان كيجوني على هذا الشكل. دابا انا غادي نجي وغادي نبدا كنضيف في الخليط ديالي، يعني في هاد فوق هاد الفواكه ديالي. كاول حاجه غنبدا بها غادي نضيف ديك مايزنا اللي صوبتها يعني بالنكهه ديال الفاني، غادي نضيفها على داك الكيوي ديالي. كذلك المهم غادي نستمر بنفس الطريقه، وغادي نبقى يعني كنخالف وحدين نديرهم يعني هكا يعني بالمذاق ديال الفاني، وحدين بالليمون وحدين بالنعناع وحدين بالليمون والنعناع، يعني غادي نخالف بيناتهم صافي حتى نكمل يعني على هاد الطريقه. وصافي عاد من بعد غادي ندير فيهم العويدات وغادي ندخلهم مجمد باش يجمدوا ليا مزيان ويقبطوا ليا في راسهم. ومن بعد غادي نعاود نرجع معكم باش نوريكم يعني الشكل ديالهم كيفاش كيجي، حيت كيف ما كتعرفوا راه الشكل ديما كنخلي لكم في الاول ديال الفيديو، كذلك كنعاود نخلي لكم في الاخر ديال الفيديو. ونتمنى ان شاء الله من الوصفه ديال اليوم يعني من هذا الكلاص اللي صوبت لكم يعجبكم ويروحكم وتجربوا. والله الا البنات كيجي زوين ومختلف ومختلف. الكلاص ديالي من بعد ما جمدوا ليا مزيان وقبطوا ليا في راسهم يعني كيجوني على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. انا غادي نجبد معكم دابا وحده باش تشوفوها، عاد من بعد غادي نحطهم يعني في الطبق ديال التقديم فين بغيت نقدمهم، وغادي نوريهم لكم كيف ما كتشوفوا راه كيجي الشكل ديالهم هائل خطير ومختلفين. والله الا البنات والمذاقات ديالهم طفولين، غادي يفكروكم في ايام الطفوله. هو الشكل النهائي ديالهم من بعد ما جمدوا ليا مزيان وقبطوا ليا في راسهم. بالنسبه للمده اللي استغرقوا ليا في التجميد تقريبا واحد 4 سوايع حتى 5 سوايع. المهم البنات نتوما حلوا وشوفوا هكا ملي بانوا لكم بلي صافي قبطوا في راسهم يعني ولاو جاهزين للتقديم، ديك الساعه جبدوهم. كيف ما كتشوفوا راه كيجودوا بالفاس، يعني تقدروا تحطوهم على الجهه هكا اللي بيضه ما فيها والو، يعني ما فيها والو، تقدروا تحطوها على الجهه اللي فيها الفواكه. ايوا صافي وهذا الشيء اللي كاين وصافي. وراه كيعجبوا يعني الوليدات الصغار غادي يعجبوا الكبار، يعني كيعجبوا كلشي. والحاجه ديال الدار يعني مصوبه على يديك وعارفه شنو فيها، ماشي بحال مشيتي غادي تاخديها من الزنقه. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. ونتمنى ان شاء الله من الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتروحكم وتقبلوا عليها بطبيعه الحال، ونكون خفيف الظل عليكم. البنات تقدروا ديروا يعني هاد لي كلاص ساك بلا فواكه بلا والو. كيف ما البنات ماشي ضروري يكون عندكم مول ديال الكلاص، عاد تصوبوا كلاص، راه تقدروا يعني تشدوا هكا يعني الكرتونه ديال الحليب اولا ديال دانون ويعني تقضيو فيها صافي. وتقدروا البنات الا بغيتوا تزيدوا عليهم لي كولورون داكشي. المهم نتوما اللي بان لكم ديروه، انا عطيتكم الفكره وانتوما ديك الساعه ديروا اللي بان لكم والله يعاونكم.